السلام عليكم. مرحبا يا شباب. يوم عظيم ويوم خطير جدا للكرة المصرية. الكرة المصرية بتتربع وتتسيد عرش أفريقيا. ظهر النهارده زعيم جديد اسمه مصطفى فتحي، الزعيم الوحيد في أفريقيا اللي لعب في دوري أبطال أفريقيا وأحرز سوبر هاتريك 4 أهداف في مباراة واحدة. رب ضرات نافعة. يتصاب إبراهيم عادل في بدايات الشوط الأولاني، ينزل مكانه مصطفى فتحي عشان يبقى نجم اللقاء ونجم افريقيا وزعيم جديد للكره الافريقيه. بعد المباراه بصراحه بحثت ودورت كتير عن مين احرز 4 اهداف في مباراه واحده. ما لقيتش ولا واحد احرز سوبر هاتريك. لقينا سنه 2012 النادي الاهلي ضد الملعب المالي ابو تريكه هاتريك، ولقينا في 2017 وليد ازارو هاتريك، ولقينا في 2019 حسين الشحات هاتريك، ولقينا لعيب اسمه مانويل كلوتي في 2012 احرز هاتريك ضد الزمالك في مباراه انتهت 3-2. انما ما لقيناش ولا واحد سوبر هاتريك. الكره المصريه بخير، الكره المصريه بفضل الله على طريق انها تفضل دائما وابدا قويه جدا، قويه بانديتها، قويه بلاعبتها. احداث مباراه بيراميدز والجيش الرواندي، احداث مباراه الاهلي وسان جورج في دور ال 32 من البطوله الافريقيه. انترو سريع وناخد اهم اللقطات والاحداث اللي في اللقاءين. لسه بقول اللي فاتت ما توقفش، وبوصف لكم يحطها ازاي، وبقول لكم يحطها في الزاويه الشمال. مفيش 3 ثواني وعملها مصطفى فتحي. يا على الحلاوه. بص الكوره هنا على طول بالشمال. الله عليك ولد، الله عليك ولد، يا سلام. وبوش الرجل وبنفس الطريقه اللي طلبت منه ان يسدد الكوره اللي فاتت، حطها جميله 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 جميله. مصطفى فتحي الله عليك ولد، الله عليك ولد. اهو ادي مصطفى فتحي، وبنربط الاهداف بالاهداف اللي شبهها. لو تفتكروا في مباراه الاهلي والزمالك 5-3 وسدد الكوره اللي فاتت، قطعت مره تانيه من نص الملعب عن طريق رمضان نبيزي، وده تروح لرمضان اخر، رمضان صبحي، وتسديده حلوه يا ولد. الله عليك يا وليد يا كارتي، يا ولد يا ولد يا ولد. لسه بتكلم على التسديدات من بره منطقه الجزاء. سلاح مهم جدا لفريق بيراميدز، لانه عنده كل اللعيبه اللي موجوده في المربع الهجومي، وايضا لاعبي الارتكاز كلهم بيجيدوا التسديد من بره المنطقه. شفنا من شويه سدد بشكل رائع جدا مهند لاشين وجاب جول. وادي هو وليد الكارتي يجيب جول جميل جدا. تسديده حلوه يا سلام على الكوره اللي بره المنطقه، ومن لمسه واحده على طول، من لمسه واحده. الله، ادي رمضان والكوره المتهيئه من مصطفى فتحي، يحطها على طول على اليمين على يسار الحارس. كوره جميله جدا جدا جدا، جمله في منتهى الروعه. يطلع علي جبر مميز جدا في ضربات الراس، ويطلع مره تانية محمد حمدي، توصل لرمضان صبحي. رمضان بيلعب بينيه، مفيش تسلل، هو وجول. يا سلام على الجول وانكار الذات من فخري لقاي، ويلعبها لمصطفى فتحي المتألق، ويحط الجول الثالث في الدقيقه 56. يا على الجول الجميل، يا على اللعبه الحلوه. ومصطفى فتحي اللي كان بادي المباراه بين البدلاء، واصابه ابراهيم عادل، ويلا نام منا يا مصطفى. يا سلام عليك ولد، الله عليك، الله عليك ولد. بص الكوره جاي من موقف سليم تماما ورايح اهو. بصوا هنا كان ممكن يعمل حاجات كتير قوي ويجيب جول، انما بص في ظهره كده، شايف مصطفى فتحي جاي له من ورا، وبانكار ذات منقطع النظير الحقيقه يلعب الكوره. بص اهو، بص بعينه، طرف عينه كده لامح مصطفى فتحي، يحطها له على طول. ومصطفى يحطها بيمينه مش بشماله السائده، اللي يعني ياما امتعت. لكن
حطها بيمينه وأدى مباراة رائعة. محمد حمدي يلعبها عرضية هناك عند مصطفى، سابها للشيبي. مصطفى فتحي سابها متعمد للشيبي. ادي العرضية بتاعت الشيبي حلوة يا ولد العيب، عاملها برؤية حلوة قوي لعبد الله السعيد تاني. وادي واحدة لعبد الرحيم بلاتي توريه، والرابع يجي بعد مرتين. يا سلام، هاتريك مصطفى فتحي، اول هاتريك لبيراميدز في البطولات الافريقيه. يا ايه الجمال ده في الدقيقه 61 مصطفى فتحي يجيب الهدف الرابع. يا مش معقول في 3 لاعبين اهم، لاعب مابوما رقم 29 واللاعب موجيشة رقم 11. بصوا الكوره، يا سلام على عبد الله السعيد وبلاتريو، وكان مصطفى فتحي ممكن يجيبها من اول مره، لكن بصوا اهو يجيبها من اول مره، ارتدت حطها بضربه راس. الهدف الثالث الجميل، الله، هاتريك مصطفى فتحي، هاتريك. ادي ضربه الراس، حاول معاها الحارس لكن تروح على طول في المرمى. عمل ضربه الجزاء، وعلى التنفيذ رمضان صبحي. رمضان صبحي ويحطها تصطدم بالعارضه. انما ايه هل هيحسب ايه؟ حسبها جول ولا ايه؟ انما الكوره ارتدت من العارضه ولا كان في اوفسايد؟ لا، حسبها هدف اعتقد الحكم. كوره ملعوبه في القايم، ترد من القايم وترتد، يعني رمضان صبحي حطها صاروخ بعيد خالص عن متناول حارس المرمى. ادي الكوره، نشوف بقى كده ايه اللي حصل بعد اهو. دخل جوه منطقه الجزاء، دخل جوه منطقه الجزاء. اعتقد ان بصوا رمضان حطها في القايم مباشره وترتد للشيبي يحطها في الجول. حسبها هدف، ردت من العارضه، حسبها هدف. ادي رمضان تصطدم بالقائم وتروح لمحمد الشيبي يجيب منها الهدف الخامس. والدوري كاس مصر الحقيقه عمل جمهور في الفتره ديت، نتمنى عودته مره اخرى الى البطولات عشان يقدر يرجع تاني لجماهيريته. محمد حمدي، عبد الله يا ولد، يلعبها حلوه. ايه ده يا عليك يا مصطفى يا فتحي. لا، ده جاي من حته تانيه، الراجل ده جاي من مكان تاني، مش ممكن يجيب الجول السادس وهدفه الرابع. سوبر هاتريك مصطفى فتحي. يا على الحلاوه. بصوا عبد الله السعيد والتمويه بتاعته والكوره ملعوبه ازاي. يعني بقول لكم انا من بدايه اللقاء كل الكور اللي لعبها مصطفى فتحي على المرمى لعبها من لمسه واحده، ما عدا كوره واحده قلت له يا مصطفى العبها من لمسه. مجدي قفشه على وضعيه التنفيذ داخل قفشه وبيحط جول. يا عيني على الحلويات والطيارات، ومحمد مجدي قفشه يفتتح الحلويات في الدقيقه العشرة بيحطها حطه عالميه، ويجري على خالد بيبو علشان ترتفع الصيحات الاهلاويه. يا عيني على قفشه وجمال قفشه، لفها لفه هدايا، لفه المظات، ومحمد مجدي قفشه بيفتتح التسجيل الثقائي في لقائه رقم 47. لكن بص شوف الحلاوه، وبص شوف الطعامه، وبص شوف لفه الهدايا ولفه الالمظات. قدم محمد مجدي قفشه كهرباء، ادي المثلثات وادي الحلويات وادي ركله الجزاء. يا عيني على اللمسات لما بيقدم لعيبه النادي الاهلي السهل الممتنع. وبهيرو نجاش وحوار على بعد 11 متر داخل كهربا وجول. جول اخيرا محمود كهربا كهروب
في الدقيقة 34 يضيع من لعيبة النادي الأهلي وجماهير النادي الأهلي بثاني الأجوان، وبعودة محمود كهربا إلى التسجيل علشان يؤكد مرة تانية، حطها في منتصف المرمى تماما. علشان كده عدت من بهيرو نجاش ويحرك النادي الأهلي الشباك. أسطاها مرة تانية لكريستو، عايزينه يظبط كريستو، لكن مرة تانية الأبراج الأثيوبية الدفاعية تعمل إبعاد، ودي كورة مرة تانية وجول جول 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 جول. الثلاثية وقفشة وجمال قفشة. دي المكنة طلعت قماش ومش أي قماش. وفريق النادي الأهلي يسجل في الذهاب ويسجل في الإياب، والأهلي بنك السعادة للجماهير والأهل والأحباب. ثلاثية أهلوية في الدقيقة 39، ومحمد مجدي قفشة وجمال قفشة يكمل ما بدأوا في الدقيقة 10. لكن بص شوف العرضية، وبص شوف القادمون من الخلف للأمام واللمسة الذكية، ومحمد مجدي قفشة يسجل ثلاثية النادي الأهلي أصدقائي في الدقيقة 38. 3-0. مرة تانية تمريرة وتوزيعة واللعب على المساحات. نادي الأهلي عامر استريتش، ادي الدبل باس، تقدم هاني، ادي العرضية، وادي كهربا. يا عيني ظبطت واشتغل الطيار واشتغلت الاحتفالات. والدقيقة 63 محمود كهربا ينير كمان ويعزف أجمل الألحان. محمود كهربا كهروب من جملة أهلوية جميلة، جملة مراسية لا تصد ولا ترد، يحول الثلاثية إلى رباعية. وبهيرو نجاش مجاش في لقطة الدقيقة 63، وكهربا بيسجل تاني أهدافه في حفلة النادي الأهلي الساهرة في استضافته لذا هورسمان سان. اهلا بيكم، عودة حميدة. شفنا الاهداف وشفنا كمية الاهداف اللي جت في مباراة بيراميدز ومباراة الاهلي. الفرقتين قدموا مباراة جميلة جدا، الفرقتين قدموا مردود كويس، وقدموا نفسهم للقارة الافريقية وللبطولة بتاع دوري ابطال افريقيا بشكل جيد. يا رب الاتنين يكملوا على نفس المستوى ونفس النهج ونفس الطريقة. باتشيكو لعب تكتيكيا بطريقه كويسه جدا، اعتمد على نفس الطريقه اللي هو بيلعب بيها 4-3-3، واعتمد كمان على حته خلق المساحات وتدوير الكره بشكل اكتر. مميز النهارده مصطفى فتحي ان هو قدر يحرز الاهداف كلها تقريبا وان تاتش، يعني الكره بتجيله من اول لمسه بيكون موجهه ناحيه الجون على طول مباشره. بشكل ما شاء الله عليه، يعني ربنا يحميه ويحفظه. لعيب من طراز فريد، يعني حقيقي من المهارات الممتازه الكويسه اللي ولدتها وانجبتها الكره المصريه. مفيش كلام كتير يتقال بعد الاهداف ديت، مفيش كلام كتير يتقال بعد الاداء اللي اتأدى. الاداء اللي اتأدى بصراحه اكتر من رائع. عدد الاهداف اللي جه بالنسبه لمباراه بيراميدز وبالنسبه لمباراه الاهلي، يعني يعتبر الاثنين واصلين لدور المجموعات. بيراميدز مخلص ذهاب واياب 6-1، الاهلي مخلص ذهاب واياب 7-0. فالنتائج بتتكلم عن نفسها. بالنسبه للنادي الاهلي نقدر نقول النهارده مبروك عوده محمد مجدي قفشه، مبروك عوده كهربا ان هو قدر يرجع تاني للتسجيل. كانت لقطه جميله جدا وممتازه جدا من محمد عبد المنعم ان هو لما جت ضربه جزاء سابها لكهربا علشان يكسر بيها الحاجز الصيام التهديفي، وعلشان يرجع ثقته بنفسه. وبالفعل رجعت الثقه، وبالفعل اشتغلت مكنه الاهداف، وبالفعل في كوره عرضيه من ناحيه محمد هاني، لعب عرضيه ممتازه جدا استقبلها كهربا موجهه ناحيه المرمى بشكل قوي كمان، يعني كانت متوجهه بقوه، قدرت انها تعدي الشباك دون ان هو حارس المرمى يقدر يعمل لها اي حاجه بصراحه.
فكانت اللقطه الجميله، اللقطه الممتازه اللي اتقدمت محمد عبد المنعم ناحيه كهربا اثمرت عن نتائج سريعه كانت في نفس اللقاء، ان كهربا قدر يحرز الهدف الثاني كمان. عوده قفشه طبعا ان هو قدر يحرز اول اهداف المباراه واول اهداف النادي الاهلي النهارده من ضربه حره مباشره، بتقول حقيقه، ودي وجهه نظر شخصيه ليا تقبلها او ترفضها، قفشه لا غنى عنه. يعني مروان عطيه حاجه وقفشه حاجه ثانيه خالص. قفشه لا غنى عنه. قفشه قعد على قد ما قعد وصبر على قد ما صبر، واول ما نزل قال كلمته. قفشه بدأ المباراه النهارده هو واحمد عبد القادر. قفشه قال كلمته، ضربه حره مباشره قدر يحرز منها هدف اول للنادي الاهلي وله، وفي كوره عرضيه من ناحيه الشمال ارتدت من الدفاع راحت ناحيه الشمال، اتلعبت عرضيه لمحمد مجدي قفشه اللي كان واقف في بوزيشن ممتاز جدا غير مراقب تماما من دفاع سان جورج، قدر يوجهها بوان تاتش. برضه كانت ميزه اليوم النهارده بصراحه في ماتشات، في اهداف بيراميدز واهداف النادي الاهلي، ان كل الاهداف تقريبا وان تاتش وان تاتش وان تاتش. برجله اليمين الزاويه العكسيه لحارس المرمى كان هدف برضه جميل جدا جدا جدا. كان اهم ما بيميزه التمركز بتاع محمد مجدي قفشه، ان هو كان واقف في حته ممتازه جدا داخل منطقه الجزاء بعيد عن الرقابه من دفاع سان جورج. يوم جميل، يوم ممتاز جدا للكرة المصرية تحديدا. تسيدت في الكرة الأفريقية وعبرت عن نفسها وأظهرت قوتها، وادت رسالة للجميع إن البطولة الأفريقية السنة دي بنسبة كبيرة هتكون مصرية، بنسبة كبيرة جدا جدا جدا. دوري أبطال أفريقيا هيكون مصري لعام 2023-2024. وقبل ما نختم الفيديو احب بس اتكلم في نقطه كده سريعه. هو النهارده المفروض كولر كان يدي المودست، انا مش عارف هو ما لعبش بمودست النهارده ليه. النهارده المفروض ماتش سهل، انت اديت لاحمد عبد القادر من اول المباراه وبدات بيه، واديت لقفشه، وقفشه ما شاء الله يعني اداك مردود كويس جدا جدا، واثبت ان هو ورقه رابحه جدا معاك. وهو المفروض قفشه اساسي اساسا، ما ينفعش يبقى احتياطي، لان بصراحه هو افضل من مروان عطيه بكتير جدا. لان مروان عطيه بيعاب عليه المسد باص، مروان عطيه عنده مسد باص يعني خرافي بشكل مبالغ فيه. مش لعيب خط النص اللي يبقى عنده المسد باص بالشكل ده. بس النهارده المفروض تدي المودست انت كنت محتاجه ان هو يحط رجله في ماتش، وفي ماتش سهل زي ده، في ماتش ان هو لو جاب جون يبقى انت خدت من مودست حاجه، او على الاقل هتستنى منه حاجه على مدار السيزون اللي جاي يعني. دي نقطه. المهم في قبل نهايه الفيديو نقول ان احنا بعد استعراض بيراميدز لقوته، استعراض النادي الاهلي لقوته، مستنيين استعراض نادي الزمالك واظهار قوته بكره، وانه يرجع من تاخره بهدفين ويقول كلمته ان هو لسه موجود في المنافسه على الكونفدراليه، علشان تفضل الكره المصريه دايما بخير. يبقى بيراميدز والاهلي والزمالك وفيوتشر بينافسوا في دوري ابطال افريقيا وبينافسوا في الكونفدراليه. احنا عايزين كل الفرق المصريه توصل لمنصات التتويج او لابعد مرحله في طريقها لمنصات التتويج. الى اللقاء في ماتش الزمالك بكره ان شاء الله، ونتمنى ان هو يكون ماتش خير علينا برضو جميعا، والزمالك يحقق فيه نتيجه ايجابيه.